واحنا بطريقنا الى النجف الاشرف لإحياء ذكر رسول الله صار ويانا عطل بالسيارة. وطبعا الصراحة هاي الامور هي سبب حوادث بدون ما يدري السواق. وقبل لا نطلع ونكمل العبرية، السائق لا فحص سيارته ولا رتبها. هسه يجوز من يشوف هذا المقطع فيديو يزعل عليه. ما فحص سيارته باثناء السير الى النجف الاشرف، عطلت السيارة ووقفت بينا، وربك ستر ما صار ويانا حادث لو حريق. يعني ما اعرف ليش ما يفحصون سيارتهم قبل لا يطلعون بالسيارة. من بعد ما كملنا السيارة وصلحناها توكلنا الى النجف الاشرف. وصلنا الى النجف الاشرف لإحياء ذكر استشهاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعندي لكم سؤال بنهاية الفيديو، اتمنى اللي عنده معلومة يجاوبني. طبعا انا عندي علامة استفهام، اتمنى يعني ولو هو صعب كلش يعني يصير هذا الشيء، انه بالوفاة او بالاستشهاد تعزل هاي المحلات القريبة. هسه واحد يقول لي باب رزقهم وكذا، يا اخي يوم واحد ما راح.